السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم في قناه جيهان. اسمحوا لي تعطلت عليكم شويه. كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. رمضان مبارك كريم. اليوم جيت نصاوب معكم الشباكيه ديال اللوز اللي كتجي رائعه ومعلكه. بسم الله على بركه الله. غندوزو المقادير والطريقه. غنحتاجو 2 كيلو ديال الدقيق ديال الحلويات، يعني دقيق مزيان ممتاز. غنحتاجو معلقه كبيره ديال القرفه، وراس معلقه ديال الملحه، غير شويه ديال الملحه، 2 معالق ديال حب حلاوه مطحونه ومغربله من طبيعه الحال، و2 معالق ديال النفع كذلك مطحونين ومغربلين حتى هما. كنحاولوا اننا نغربلوا كاع المكونات. شويه ديال الخميره الفوريه، يعني الا سميتو ما ديروش بزاف باش ما يتنفخش لكم. 2 كيسان ديال اللوز مطحون مزيان مزيان، كما كتلاحظوا راه مطحون مزيان حتى كيبدا كيبان لك بحال الا معجن. و2 كيسان ديال الزنجلان حتى هو مطحون مزيان مطحون مزيان. حاولوا انكم مثلا الا كاع خفتوا انه ما يكونش مطحون مزيان غربلوه. ونحتاجوا 2 كيسان ما عامرينش ديال زيت نباتيه، وكاين اللي بغى يضيف زيت الزيتون ماشي مشكل، اللي يضيف كميه قليله مثلا عفوا. وغادي تضيف 2 كيسان ديال زيت ديال الزبده عفوا مارغرين، يعني دايبه، ويعني 2 كيسان ما عامرينش. كما كتلاحظوا انني الزيت ما عمرتش كيسان مزيان، والزبده كذلك. المسكه الحره غادي نطحنها مزيان ونغربلها. انا راه ما تطحناتش ليا مزيان، المهم غنغربلها. وغادي نحرك المكونات كاملين بهذه الطريقه هذه. غنحاول انني نحركهم ونرملهم بهذه الطريقه اللي كتلاحظوا. نحاول انني نرمل العجينه ديالي كما هكذا كما كتلاحظوا، يعني بهذه الطريقه. وغنحاول ندير حتى نرملها بجوج يدين كما هكذا. ها هي كتحاولوا هكا باش تدخل معها هذوك المكونات، يدخلوا مع الدقيق ديالنا يعني مزيان مزيان بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للوز تقدروا ديروا غير كميه قليله، يعني ديروا غير كاس و3 د الكيسان الزنجلان، وتقدروا ديروا يعني الكميه ديال 2 كيسان، لانه اللوز كيقصح لينا شويه العجينه ديالنا، كيقصحها شويه. ولكن حتى 2 كيسان يعني راه مزيان، كميه قليله بالنسبه ل2 كيلو ديال الدقيق. بالنسبه لكيلو ديال الدقيق تقدروا ديروا غير كاس ديال سميتو. وبالنسبه اللي بغى يدير كيلو ديال الدقيق، انه غادي يفرق المكونات اللي درت انا، غادي تقسميهم على 2 وغادي تخدمي بهم. وباش نجمعوا العجينه ديالنا غادي نحتاجوا قرعه ديال بالعامري، اولا غير مهم 2 كيسان ديال ما الزهر داك بالعامري. غندير غير 2 كيسان لانه قاصح، يعني الا خصنا غادي نزيدوا الماء. وغادي نضيفوا نص كاس ديال الخل العادي، وغادي نضيف ملون غذائي اختياري، كاين اللي غيديروا كاين اللي ما غاديش يديروا. وتقدروا تضيفوا حتى الزعفر الحر، يعني ديروه في شويه ديال الماء حتى يتطلق وضيفي، يعني تستغني عن الملون. المهم كل واحد وشنو يعني تقدري تستغني عليه. غادي نديرهم في النار حتى كيسخنوا بهذه الطريقه هذه، حتى كيسخنوا شويه، يعني حتى كيقربوا يغلاو، يعني ما يكونوش طريبين، غير كيدفاو شويه كيسخنوا. كنخويوهم بحال هكذا على العجينه ديالنا بسم الله، وكنعجنوا بهم. بالنسبه كما قلت لكم، لانه داك بالعمري قاصح شويه، تقدري تضيفي الماء. يعني انا درت غير 2 كيسان ياك، وغادي نضيف الماء باش نجمع العجينه. الا جاتني العجينه مثلا باقي خاصه، غادي نضيف غير الماء دافي، الماء عادي دافي. واللي كيعجبو هكذاك بالماء الزهر يعني كامله، تقدري تضيفي يعني ماء الزهر حسب الرغبه ديالك. كما كتلاحظوا غادي نحاولوا نجمعوا العجينه ديالنا بهذه الطريقه هذه. وغادي نحاول انني انا كما كتلاحظوا غادي نضيف الماء، مادام انه يعني ما كفانيش غادي نضيف الماء. حاولت ما امكن انني ما نضيفش هذا ما الزهر كامل. ها هو كنجمع العجينه ديالي بهذه الطريقه هذه. العجينه ديالي ما تكونش قاصحه بزاف، ولكن ما تكونش عاوتاني رطبه، يعني قاصحه شويه، لانه الا رطبه سميتو الشباكيه ديالنا كتجي قاصحه شويه. ها هي كما كتلاحظوا يعني ماشي رطبه. ها هي كنقسموها على كويرات بحال هكذا، وانتم كتقسموها الحجم اللي بغيتو. كنديروا في بلاستيك غذائي ضروري. اي كويره حيدتها وقديتها كنحطها في بلاستيك غذائي بهذه الطريقه هذه. كنحطهم في بلاستيك غذائي، ومن بعد
غنخليهم يرتاحوا شويه باش كيجيو ناس شويه ساهلين باش ندلكوهم. كندلكوهم بهذه الطريقه هذه. كنسرحوا العجينه ديالنا ها هي بهذه الطريقه، وكنقطعوهم بحال هكذا. كنحاولوا انهم مثلا يكونوا قد هكذا باش الا خرجناهم من الماكينه. بالنسبه اللي ما عندوش هذيك سميتها الماكينه ديال سميتو، يقدر انه يخدم غير بيديه يعني عادي. انا في واحد اللحظه خسرت ليا، مبقاش بغات تقاد ليا، راني خدمت غير بايدي. كنخرجوا في رقم 4 يعني البلاصه اللي واسعه، عاد كنعاود نضيق الماكينه شويه رقم 2 او كل واحد وشنو عنده. كاين اللي عنده رقم 6 هي اللي ضيقه، كاين اللي عنده رقم 2. كنديروا 4 الاشرطه وكنقطعوا كما كتلاحظوا. كنحيدوا دوك الجوانب اللي زايده يعني باش نقدوا الشباكيه ديالنا، وكنديروا 4 الاشرطه وكنقطعوا كما كتلاحظوا بحال هكذا. كنديروا بعض الاشرطه وكنقطعوا. درت معكم غير 3 باش ما نطولش عليكم. بسم الله. غادي نوريكم هاد الطريقه سهله وبسيطه. كما كتلاحظوا كاينين 5 ديال الاشرطه اللي عندنا ياك. كناخذوه بحال هكذا، كنحطوا وحده على وحده. الاولى كنحطوها على الثانيه، دوك كنقلبوا العجينه ديالنا كنحطوهم عاوتاني 2 على بعضياتهم ولا 3 بحال هكذا. صافي كنضغطوا من الجوانب بحال هكذا. كي كتجي ها هي كتجي الشباكيه ديالنا رائعه يعني مرضه رائعه. ودوك الجوانب زائده، الا عندك خليتي جوانب زائده غادي نقطعوها بحال هكذا. دوك الجوانب الزائده غادي نقطعوهم يعني غنقدوها بحال هكذا باش تخليها يعني العسل تكون. حاولوا البنات هذه ملي كتدلكوا تكون رقيقه يعني ما تكونش غليظه، باش ملي طيبوها تجيكم رائعه، تجيكم معلكه وفي نفس الوقت تجيكم رقيقه يعني، وكتجي هشيشه ورائعه. جربوها وما غاديش تندموا. ها هي كنديروا هاد الطريقه كتجي مرضه بحال هكذا. غندير معكم واحد 2 اخرين باش تفهموا الطريقه، واخا هي سهله جدا. ها هي كنتمنى انها تجيكم سهله. انا ديجا درت واحد الطريقه اخرى ولكن في الحقيقه هي غتجيكم صعيبه. قلت انا من الاحسن المبتدئات هذه غتجيهم سهله يعني ها هي يعني الطريقه. مهم هادو يكونوا مشبكين بحال هكذا. كتضغطي بحال هكذا في الجناب، كتقادي هذه وحده كتجي الوسط، وهادوك 2 كيجوا شويه بحال ملاصقين ولكن ما يكونوش لاصقين بزاف هكذا. حاولت انني نبسط معكم الطريقه بحال هكذا. وكنقطعوا هذوك الجوانب بالموس اولا بجراره. المهم كنقطعوا هذوك الجوانب كنعاودوا نقادوها نستيكيوها باش تجينا مأنتكه يعني بهذه الطريقه هذه. وباش تعرفوا ان هذه الطريقه سهله راه دارتها جيهان. ها هي دارتها جيهان يعني راه طريقه سهله. الا قلتي لي راه جاتني صعيبه ما درتهاش يعني راكي ميته. ها هي طريقه سهله وبسيطه. هي ما شاء الله كي كتجي يعني زوينه، كتجي في الديكور ديالها رائعه. كنديروا الزيت ديالنا حتى كيسخن مزيان، كنطيبوهم وكنقصوا على النار باش يجيو يعني سميتو. ها هي غنبداو نديروا العسل والسمسم. ها هي طاحت ليا الفرشيطه في العسل. كان معاوني واحد الدري وطاحت لي الفرشيطه في العسل. ها نتوما كتشوفوا وقال لي خصها تصور. وها هو السمسم. صافي من بعد ما كنطيبوهم كنحطوهم في العسل. كنحاولوا ما نضغطوش عليهم مزيان يعني غير كنمسوهم بحال هكذا. كنحطوهم في شي كسكاس باش يتقطروا من داك العسل. وكنديروا ليهم الزنجلان اللي هو سمسم. كنديروا الزنجلان ها هو كيجيو رائعين بهذه الطريقه هذه، كيجيو رائعين. وكنتمنى ان الشباكيه ديالي تنال الاعجاب ديالكم وتجيكم سهله وبسيطه باذن الله. وراها لذيذه ورائعه ومعلكه وفي نفس الوقت هشيشه ورطبه. ان شاء الله باذن الله تجربوها وتجيكم رائعه. وما تنساوش تابوناو في القناه وديروا جيم وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. وكنتمنى لكم رمضان مبارك كريم.